بالله انا راني ديما عندي يمكن انا راي. انا تفضل اعطينا رايك، اعطينا. اعطينا وحدي والله غريبة. تو انا نقعد حاير في تقارن في joueur ب gardien. يا اخي انا حتى المعلق كي تسمع المعلق تقول يا اخي راهو لاعب الرواق الايمن، لاعب الرواق الايسر، لاعب خط الهجوم، لاعب خط الوسط، ويجي يقول لك حارس مرمى. يا ولدي راك انت تحكي على joueur انت عنده تحديات معاه 20 ملاعبي في تبدا كي تبدا partie، وعنده حارس برك مقارنة بحارس اخر. انا في العالم الكل هز ballon d'or. ياشين هكا هو. ياشين. انا والله مسكين محرز، انا نقول محرز مسكين مظلوم في l'Europe، في السيتي مظلوم، مظلوم زاد في l'Afrique، ان شاء الله في اسيا ومشى ان شاء الله ما يظلموهوش، ان شاء الله ما يظلموهوش. يا اخي برجولية امين سامحني بالله خلينا. انا كي نجي نشوف انا نقول هذه خويا هذه خدمة مسؤولين. انا كيفاش بر انت تو راك انت تلعب في السيتي ويلعب في joueur في اقوى بطوله في العالم ويلعب مع اقوى جمعية مع concurrence نتاع جوارات اقوى جوارات في العالم، وهو لاقي روحه وكان مشارك بنسبة كبيرة في التيتروات نتاع السيتي و joueur. جي انت حارس مو فما صحيح حارس مرمى ياخو احسن حارس مرمى. يتم استثناء الحراس انت حسب رايك من جائزة افضل لاعب؟ ما تنجمش تقارن انت في بطوله، انت يمين في بطوله نقولوا حتى تلقى انت 1000 ملاعبي في 10 جارديانات، كيفاش تقارن joueur اللي هو التحديات نتاعو نتاع 900 ملاعبي؟ يلزمني يكون انا خير منهم، يلزمني يكون في l'Afrique. خويا انا نشوف محرز مظلوم. انا تنجم تقارنه بصلاح صحيح، تنجم تقارنه اوسيمان صحيح، لكن بونو يقعد gardien من احسن les gardiens في l'Afrique ومن احسن les gardiens زاد اللي موجودين في المنظومة تاع في العالم. لكن ديما محرز سيقعد محرز ملاعب كبير وما فماش مقارنه، لكن ان شاء الله لقجع ما يكونش عنده.